بس عليك بشحيمه 5.5. 15 سنة 5 سنين 3 سنين 2.5 8 سنين 23 سنة. تخرجت من كلية الهندسة بلشت من حوالي 40 سنة. شو الشيء المميز يلي خليك تضاين هالفتره كلها؟ مصداقية وتعاطي. اولا مصداقيتهم، ثاني شغله الاشياء اللي موجوده هون مش موجوده بمطرح ثاني، السيرفيس اللي بنقدمها، الفريق اللي موجود عندنا مش موجود بمطرح ثاني، البضاعه اللي بنستوردها كمان ما موجوده بمطرح ثاني. انه نفسيا مرتاح بهي الشركة، بعتبرها بيت لإلي صدق وأمانة. بهال 3 سنين تطورت مهنيا، السكيلز تبعي تحسنت افضل. طبيعة الشغل بتشجعك لتشتغل. العائلة الوحدة، التطور. ما بنغش الزبون، أحسن شغل بياخده، أحسن نتيجة بيلاقيها بالبضاعة اللي عم يطلبها. والله كل شيء مميز فيها. ليه اخترت شحيمه لتعمل الستاج لأنه تبعك؟ الاسم تبعهم بكفي بالبقاع، ما حدا اجى على الشركة غير طلع مبسوط بالسيرفيس وكزباين والغاية.